خيركم لأهله. يبقى أفضل واحد في القاعة دي النهاردة مش اللي صلى الفجر في جماعة بس، لا، ده أفضل واحد في القاعة اللي بيعامل زوجته كويس. يدعي بقى يا اخوانا، اللي يحب العريس والعروسة يدعي. بارك الله لكما. محمد رأفت السعيد لنفسه زواجا شرعيا صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بيننا. وعلى الصداق المسمى. طب مش هنطول، هي نصيحة بسرعة يعني هنذكرهم بالنعم اللي ربنا أنعم بها عليهم. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعانه الله على الزواج فقد أعانه على شطر دينه. فاللي فاضل من نصف الدين الآخر يتقي الله عز وجل فيه. وإن كان أيضا من أمر، فالنبي صلى الله عليه وسلم رسم لينا طريق اختيار شريك الحياة. فهو عرف أبو البنت أو أخوها أو وليها الشرعي إزاي يختار له. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. يكون أحسن الاختيار، لأن محمد نحسبه والله حسيبه متربي وصاحب خلق وصاحب دين. وعلى الطرف الآخر النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشاب لما بيجي بيدور على عروسة بيدور من خلالها ولحسبها ولدينها. يبقى الواحد بيتجوز عايز يدور على واحدة تكون حلوة. الأربعة موجودين. الحمد لله. أروح بقى أنا. أروح احنا فزنا بالاربعه. بص بقى، لا مش عايزين مجاملات يا استاذ رأفت، عايزين الحقيقه بعدين. احنا فزنا بالاربعه. الحمد لله. يلا حمو. الحمد لله، ربنا يبارك يا رب، ربنا يبارك. ولحسبها من عيله، بفضل الله عز وجل. وانا اشهد بذلك. الجمال والفلوس انا ماليش دعوه بيها، لكن العيله اشهد، والدين برضه اشهد ان شاء الله. ربى كبر صرف وبيديها لحضرتك هديه النهارده. ما أكرمهن إلا كريم، وإن شاء الله تكون كريم. يبقى حضرتك جابها لك لغاية عندك عشان تتقي الله عز وجل فيه، تكرمها. طب إزاي؟ النبي صلى الله عليه وسلم بين إن المرأة لابد من توفر أمور معينة فيها. قال صلى الله عليه وسلم من صفات الزوجة بقى هي منا: يسر، وإذا أمرها أطاعته، وإذا أقسم عليها أبرته، وإذا غاب عنها حفظته في ماله وعرضه. ليه؟ لأن ده أقصر طريق للجنة. النبي صلى الله عليه وسلم قال عنه: إنما هو جنتك أو نار. بمشهد ختامي ما كانش الوفاء في ميدان المعركة شهيد، ولا كان ساجد في المسجد على صدر عائشة. قالت: مات بين سحري ونحري. السحر اللي هو الرئة، والنحر اللي هو عند الحنجرة، مات على صدرها. لأن علاقة الزوج بزوجته علاقة صعبة جدا. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم لأهله. يبقى أفضل واحد في القاعة دي النهاردة مش اللي صلى الفجر في جماعة بس، لا، ده أفضل واحد في القاعة اللي بيعامل زوجته كويس. يدعي بقى يا اخوانا، اللي يحب العريس والعروسة يدعي. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. اللهم صب عليهما الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشهما كدا كدا.